ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحاح ومهنيين وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. وقت ما طلع عليك اختي العزيزة، ان شاء الله يلقاك كلك طاقة وايجابية ونشاط وحيوية، ونهارك مبروك وزين يا رب العالمين. قولي امين، ديري j'aime، خلي تعليق شباب، ويلا بينا على الوصفة تاع نهار اليوم. راح تكون من انجح الوصفات تاع الكعيكعات، que ce soit تخدمي طلبيات ولا ديريهم ليك ولا ديريهم في المناسبات ولا اروع. درتي j'aime، يلا بسم الله. درت 3 كيلات تاع فرينه ممسوحين، كيله تاع السمن ذايب وبارد، قرصة تاع الملح، مغرفه تاع la vanille، ونخلطهم هكا نبسسهم كيما راكم تشوفوا. عجينه تقليدية والوصفه تجي تذوب في الفم، ما تروحي لا من لا من، اعتمديها وتشوفي النتيجة. عندي كيله مخلطه بين ماء وما زهر يكونوا دافيين، ونطم بهم العجينة تاعي. وزنيها، شوفوا كاين اللي وزنها 38، 35، 40، تجيك مليحة، تجيك حبه بالطبع. والحشو انا نديرو حتى 18، 20 غرام تاع الحشو. نحب الكعيكعات تاعي داخلها يكون la farce. عج كوريها هكذاك وخليها تريح 2 سوايع ولا 3. الحشو عندي 3 كيلات تاع كاوكاو ولا مكسرات اللي حبيتي محمصين رحيتهم، نص كيله تاع السكر، مزهر و la vanille، نخدموهم bien، ومغرفه تاع مارغرين ولا تاع السمن باش ما تخليش الحشو يجيك يابس. نعجنو مليح كيما راكم تشوفوا فيها هي هكا، نحكو مليح باش هذاك السكر يذوب. نوزنوهم 20 غرام، 18 حتى ل 20، كاين اللي يديرهم 15، كل واحد وكيفاش. نكوروهم ونجي بعد ملي ارتاحت لي العجينة نشكل معكم طريقه تاع الكعيكعات سهلة. حلوها رقيقه تكون هكذا، وحطوا الحشو تاعكم، زيروا كي تخدموا، خرجوا كامل هذاك الهواء، خرجوا هكا جهة غلقوها وجهه خلوها مفتوحة. ندخل الجهة المغلوقه في الجهة المفتوحة هكا ونغلقهم باش يجوا الكعيكعات تاعكم متحوفين وشابين وبالطبع والشان. وصفه سهلة وروعه. ديرهم في les moules تاع السيليكون وطيبيهم داخل les moules تاع السيليكون ولا les moules تاع الحديد، انتيا وما حبيتي. surtout اللي يحبوا لي يخدموا les commandes، انا نقول لك خدمي خدمي اختي العزيزة، ما تبقايش قاعدة. ديري حاجة تلتي بيها، ديري صنعه، ديري خياطة، ديري حفافه، ديري اي حاجة تلتي بيها. قال لك لو ناس بكري قالوا يفنى من الجلدين وتقعد صنعة اليدين. يا شتي الناس ما هضروهاش حتى جربوها. طليا كنت خدمتها معاكم في الفيديو اللي فات، عاودوا له برك شوفوه وشتو كيفاش طابوا لي الله الله حميمرين. ما نطولش عليكم ولا نعاود لكم، اللي حبت تشوف طليا راهي juste فوق هذا الفيديو تلقاوها. قلت لك خدمي اختي العزيزة خير من تبقاي ديري في ال politique وتبقاي وعفايس خاطيين تدي فيهم الاثم وتدخلي في صوالح تاع النميمة. اخدمي، عاوني الزوج تاعك الا ما كانش خدام ولا حق، ماشي عيب. قال لك الفحله لا صبرت دارها عمرت. شوية شوية خدمي. لك هذه هي الدنيا، الكمال لله، كل واحد فينا وش خصو، كل واحد فينا وش راه يحوس. l'essentiel ستر وسلامه، وربي يحقق لكم كل وحده فيكم ما راهي متمنيه. عباكم شنو؟ اخدمي، l'essentiel النية، وعلى نيتكم ترزقون. مكاش تلعبيها كامل العباد على ربي ما تلعبيهالوش سبحانه. اطليتهم خليتهم قطروا، ومن بعد كنت تشوفوا la brillance تاعهم، الطليه هذيك الناجحة، خليهم ينشفوا. ومن بعد كي ينشفوا bien sûr لازم نقوهم la finition، نقيهم هكا بالموس وديري لهم nacré brillant blanc doré ولا راهم يتباعوا في القرع هذوك. و bien sûr تجي مرحلة les caissettes، درناهم في les caissettes. مع الاول درتهم في ال blanc هكا، من بعد بانت لي شغل عاودت بدلت لهم les caissettes في الغوج. جاو شوفوا يذوبوا في الفم بالطبع والشان. كيكعات وصفه جزائرية تقليدية. شوفوا لي في الاخر كيفاش جاو البنات ما شاء الله. كل وحده ربي وش عطاها صنعه في اليدين، وحده خياطة، وحده حفافه، وحده في العجين، وحده في الطويان، وكل وحده ربي سبحانه فاش عطاها لها. اخدمي، ربي يرزق كل وحده فيكم، ربي يعاون كل وحده فيكم. و خدمي بها طلبية، تخدمي بها افراحكم ومناسباتكم. l'essentiel ربي يوفق كل وحده فيكم وكل وحده فينا. اللي يسعى ربي يعينو، صدقيني اللي يسعى ربي يعينو. انا كون ما جيتش نحب الحلوة ما نخدمهاش، انت كون ما جيتيش تحبي الخياطة ما تخدميهاش. كل وحده والصنعه تاعها، تحبيها تحبك. من الاخر نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين. سلام.